اذا بهاي الانتخابات خسرت. حلو. تنطي اسد للوضع؟ ما اظن راح اخسر، اكو خلايا نايمة هنا بالبث، اكو خلايا نايمة. خلايا نايمة. خلايا نايمة. يعني اكو خلايا. اكو هيك شيء، وقلبي قام يدق زين، هواي قام يدق، يعني اعتقد انه انا راح اخذ الجدارة. دا تسمع شلون على الرئيس طاب طبه وإلى على الله، كفو من الله منك ابو شكري. الك قصي، انت حاليا عضو ولك حق تصويت، لك حق دقيقتين تحكي جمهورك. يا ريت يكون الجمهور يصير وياي، فهموني بس فهموني، بعدين يصير الحكي. ابو شكري فوت بيها وعزلها وخليها. إيه، انا فايت بيها، ما نسبق الحدث. ابو راشد كتب. بعدين انا كل شيء راح احكي لكم. وضاح من حقه يلبس عسكري. براحتك. وقت تحكي؟ شو وقت تحكي؟ انت عضو بعد لك اكو اثنين. يعني مو يمي الشغلة. انت رشحته وخلاص، اطلع من عنده. يا رب ببليسك صفا، بس لو بشتغل عندك مالتي ما اشتغل. عيني ابو شكري. نعم. راح يصير تصويت بينك وبين وضاح. نعم. اذا اخذت القيادة تغير؟ كل شيء اغير للاشياء الزينة، للاشياء الصحيحة، قلت لك للحق. لك لا وضح لك وقت ولا وقت لك بعد. بس دقيقة، تحياتي يا ابو شكري حبيبي، يعني الوقت مالي ماكو احد يفتح الكتم، وانا ما افتح كتم. سوي كتم؟ يعني ملاحظة. عيني. وراح ينرفض الغلط على الاهل. تفضل احكي كلمتك للعالم. انا اذا صرت قائد ان شاء الله بحول الله وقوته، اذا انتم انتخبتوني، يعني ما اعتقد انه انتم راح تنتخبوني، فراح يمنع الغلط على الاهل هنا بالبسطيه، يعني الغلط يصير بس شيء شخصي، مثلا احنا والشباب بيناتنا، الاهل ما لهم دخل، ما لهم غرض. حلو. يعني هذا الشيء اللي انا اتمناه يكون يصير هذا، يعني انت مال ايدك من جماعتك اللي الكتلة مالتك قصي. هو شو يعني بقدره الله انا راح اسوي يعني هذا الشيء محبة الله. شو تسوي غير اللي بشهر 4؟ شو تغير؟ نغير يعني شنو الاشياء الخطا نسويها صح، اي شيء خطا نسويه صح، اي شيء خطا نسويه صح. انت عندك عالم لو ما عندك عالم؟ هاي موجودين الشباب ما شاء الله 19,000 بالبسطه. اكو خلايا نايمة ولا لا؟ عندي تقريبا 7000 8000 خلايا نايمة، ايش بيك يا زعل؟ زين. خلصت كلامك؟ خلصت. زعيم قبل لا يكمل لا تصغر صورته، سؤالي لابو شكري، اذا خسرت شنو المقابل او شنو الاستسلامات اللي تعطيها؟ خلينا نكون صريحين يعني بدون صياح وهوسه واضرب نفسي. هاي سالتك سؤال حلو صح؟ نعم. خسرت ايش راح تسوي؟ خسرت بعد هذا وخسرت الزلولة على باكر. يعني تعترف بالخساره عندنا انتخابات كل 4 ايام، عندنا انتخابات صح ولا لا زعيم؟ كل 4 سنين. كل 4 سنين؟ إيه احنا بالبسطين نسويها كل 4 ايام. المهم عندي مداخله لوضاح، سوي كذا وشكري. وضاح حبيبي، اول شغله انت بيعادوك من البسطيه، اذا انت فزت راح يكون اعتراف ابو شكري على لسان قصي وعلى لسان ايبو وعلى لسان الشيخ وعلى لسان رقيه انه انت قائد غصبا عليهم. واذا ابو شكري فاز بهاي الانتخابات الجديدة تحترمك كقائد، واطلب منه التغيير يكون على قصي بالذات، لان هو الكتلة مالته والعمال وياه، هو المسؤول عليهم، يعني اي غلط من العمال يتحاسب القائد. موافق ابو ردام على الكلام لو لا؟ زين. بالنسبة عندي دقيقتين ترى. ها قوم البس زيك العسكري، البس بريدتك. اي جاهز بس يعني انت من تجهز كبر صورتي انا جاهز. يلا يعني قوم بدل ما شاء الله اغنية، خلي هاي مال الانتخابات. ما اريد اطلع بالكاميرا قبل من اقول لك ابدي تكبر صورتي، حتى من اقعد راح تشوف ازاي مفاجاة. يلا احسنت. حلو. اريد احكي ويا الشيخ، اريد اشاور الشيخ لان هاي بسطيه مالتي طبعا. شوفني يا الشيخ حجي صفاء قبل اسال. تفضل. عندك شيء اليوم؟ عندي، ما لك علاقة، يجيك صافي. يلا. شيخنا. تفضل زعيم. هالمرة ذا وضاح فاز. ايه. يعني بعد العمال البسطيه عيب واحد ينافس وضح. هو هذا الصح. واذا ابو شكر الله رزقه بهاي القيادة، ايه. اول شغله البسطيه راح تكافئه، تجي هدايا حلوة. زين، هذا من اللي يخابرك شوي؟ من اللي يخابرك؟ وقعد قاعد يكتب لي، والله ما اريد اقول اسمه. كمل. لا لا يقتله، بدنا نسولف وياه عشان انت هيك حبيت كمل. الشيء. هسه شوية ونزله وروح للصبح تحالق وياه. تمام. الشغلة قوية، وهذا وضاح من سبب اختفائه عنده سر عسكري وعنده كلمة قوية، هذا وضاح. حلو. لا عبالك تستهين به. فهسه ليش قلت لك بساعة؟ قلت لك انا هو يبقى، بس ما دام ارادها ابو شكري احنا كلنا مع ابو شكري الصراحة، لان ابو شكري انسان طيب وصديقنا. خلينا نشغل اغنية. بس هو بعد شوف صوت المتابعين شو يقررون بعد، ما قرروا. هاي الاغنية بالنسبة الوضاح ابو شكري. يوم القيامة نحترم احنا الدين ونحب العمامة، بس الشعب كلش تعب رايد كرامة. ملينا من هذا الوضع ونريد تغيير، مدونة العالم ترى صرخة التحرير. نتمنى بس هذا الوطن يصبح على خير، نتمنى بس هذا الوطن يصبح على خير. نعيش بكرامة نريد وبلا تهميش، ما عمر بيكم البلد تحت ولا تفليش. نريد نتنفس وطن ونصيح حفيش، نريد نتنفس وطن ونصيح حفيش. وشنو هي الأسباب؟ فهمونا الأسباب. وشنو هي الأسباب؟ فهمونا الأسباب. لك صار 16 سنة وهذا الجرح ما طاب، لك صار 16 سنة وهذا الجرح ما طاب. وشنو هي الأسباب؟ لك صار 16 سنة وهذا الجرح ما طاب، لك صار 16 سنة وهذا الجرح ما طاب. عنده مداخله الاخ وضاح. جاهز انا زعيم. تفضل، لك الساحة ولك المايك. عندي دقيقتين بدون احد يقاطع. ومن عندي دقيقة 3. صوتي واضح؟ عالي واضح. انا راح تكون ارتجاليه بدون كتابه. اقعد استريح. بسم الله الرحمن الرحيم. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. نعم. يا أيها الشعب العراق، يا أبنائنا في قواتنا المسلحة وحجنا البطل وعراقنا البطل والمدنيين، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر على الغزاة وعلى الخائنين وعلى المحتلين. شعب العراق العظيم، الآن هذا وقتكم وهذا يوم. ليش هالتكبر اللي عندكم؟ اللي طفى منكم طفى، واللي داح منكم داح. الله يحبب الناس بعبده، من محبب من رب العالمين. تنحضر وضاح، تنحضر ايش؟ المهم يعني طبوا جوا صاروا 22,000. ما يفتحون لايفات هيك هذول بحثيه بحثيه. طبوا جوا عيني، طبوا جوا، طب لا تستحي، ادخل حتى لو level ك عالي، احنا مو بحالك. صاروا 22، لا تستحي، ادخل. خلي الشيخ يحكي وياكم قبل التصويت. شيخ عيني 3000 شخص برا. نعم زعيم. كلهم عزلوا لايفاتهم ويصيبون علينا من غير حسابات. ياهم الله، كل الهلا بيهم، كل الهلا بيهم. ولا ادخل لا تستحي، ادخل لكم. انا كان اهلي يحاولوا لي بالبداية قبل 10 سنين وفوق. هسه الله رزقني محبة الناس، غير هاي الناس اكون انا واسطه او وسيلة بيناتهم. هسه هذا الطالب شنو يدرس؟ ملابسه بكرتونه وعفاه ماخذ، وتلقى ابن المسؤول خرك دايح فاسد راسب وصعد لاحسن سيارة واحسن بيت واحسن. شنو الفرق؟ عم الناس للناس والله موجود. فاحنا نريد نفيد العوائل المتعففه، اللي ما عندها ايجار، المريضة، نساعدها، الطفلة، البنية، الطالبة، نوقف وياهم غير اهلنا لو لا. انا هذا هدفي، انا هدفي اللي بالعراق. ليش؟ ما عندهم رواتب، ما عندهم دخل، ما عندهم امكانية، وما اريد اي عراقية تذل نفسها او تبيع نفسها مقابل العوز، والعوز يفشل. تصعد هنا يمي معززه مكرمة، بس اكو بعض الاوقات يعني تصعد لي مرة اريد مليونين، هذا صعب علي. انا لا عندي حيد عمي، لا عندي تاجر واقف لي، لا عندي جبل من ذهب. علي كيفكم؟ اريد طلاب، البنات ذني شابات 16 17 سنة ما تطلع وجه، انا ساعدها. احنا العراقيين اهل غيره، اهل شرف ونخوه، ما تخلي اختك وامك تبيع بالشارع. فلو كنا نتعاون ايد واحدة ما نخلي فقير بعد، حتى الدولة ما نحتاجها. ليش؟ يعني اسعطيكم مثال بسيط. 21 مليون زائر، الايراني، الباكستاني، الافريقي، الهندي، النيجيري، اكلوا وشربوا بخير العراق. زين ليش مو هذا خيرنا إلنا؟ ليش ما نسوي بيناتنا احنا كشباب مؤسسة خيرية؟ كل منطقة مؤسستين، ما تخلي واحد جوعان، ما تخلي بنيه تقول لك انا العوز والله الفقر كتني. لا، ليش احنا خيرنا لغيرنا؟ يعني نيجيري يجي ياكل ببلاش، خب هاي الفلوس لو جامعيهن 3 مليار مدري تريليون على الفقراء، اكو فقير؟ اكو واحد يشتغل عماله؟ لو الدولة تنتبه للشعب شوية، تلتفت شوية، كل من اعطيه كارت بنك وعنده راتب يستلم من مكان، من بنك، من مصرف، من machine، هاي ماكينة، كل واحد يعطيه 200,000 مو مليون. لا تشوف لا اكو بوك، لا اكو اقحاب، لا اكو فساد، كل شيء ماكو. شنو الشعب؟ هو الشعب يقول لك انا شاب قاعد من النوم ما عندي باكيت جاير. شنو الشاب؟ لا شلون سجون متروسه؟ طبعا ياخذ من كريستال ويبيع ويتعاطى ويتاجر. غير العوز هو عنده ما عنده. فاحنا كشباب اعطوني مجال خلي اسوي شيء اللي العراقيين العوالم المتعففه، اعطوني مجال بس، لا حد يصير ضدي. انت صفا هيك، انت هيك، ما لك علاقة. سووا مثلي وصير احسن مني. اني هسه اكو بنات طالبات شعله، شعب، ديوانيه، النجف، الحلة، اكو بنات والله الشمس ما شايفتها، اشرف من الشرف، ما حد يدق بابها. عندنا بنات شريفات ما حد دق بابها. ليش؟ من الادب والشرف والغيرة. تجي لك واحدة قدام العالم بال social media تتزوج يوميا مرتين، وهي تروح في الدول العراقية بادبها وباصالتها بتربيتها باخلاقها بشهادتها، ماكو. هم العالم تقول لك انا هم حالي من حال اصير، هم اريد اتزوج، اريد اشوف حياتي، انا شريفه وقاعدة بالبيت وحلوه على من وعمري مشى. هاي مشكلة كبيرة. هذا التليفون والانترنت مشكلة. كل العالم تفكر تقول لك شنو انت احسن مني لو احلى مني. والله العظيم حسبها ونسبها ما حد دق بابها. شوف المو زينة يوميا واحد جايها. من يخالفني بالراي؟ ليش انت اليوم هاي هذا الشرف والغيرة، واختك واختي وامك وامي وبناتنا، اذا انت حاصرها وضامها وهي معروفة حسبها ونسبها ما حد دق بابها. خالي تعال شوف، فتحت live يوميا خطابه، طلاق، انفصال، خطبه، رجع. ليش؟ حتى البنية تتزوج؟ الا البنية تفضح نفسها وتطلع معالم جسمها حتى تتزوج؟ عمي احنا عراقيين اهل غيره وشرف، بناتنا هنا نخليهن، ولا تخلون العوزي يفشلهم ويطلع عن غير طريق. خذها من عندي، العراقية ماكو مثل قلبها وصبرها وطيبتها وقناعتها، وكلها تقول لك اريد منك شغلتين، اللي هي اريد منك ادرس، اخلص دراستي، اتعين، اتوظف. انت بعز شبابها تبطلها، حجبتها، اكل ماكو، تليفون ماكو، شو سوى المرأة؟ حكي هواي وما اريد احكاني، فوالله انهضم وانقهر من اشوف بناتنا محتاجات، ولا هاي المرأة ابنها اعفاء وما عندها كنتور له. ليش؟ وين العالم؟ وين السادة؟ وين الشيوخ؟ لو بس شبابنا وقت الجهاد روحوا قتلوا نفسكم. ما يصير عمي، خلي الله بين عيونكم. والعراقية هي أم الشرف، هي أم الأصل. أمك وأمي عراقية وأنجبت أبطال. والعالم بالغربة تمدح هذا شاعر كنت احترمه. ليش ابو احلام؟ انت تسمعها مرة ثانية وشوف شلون جاي يلوص. يهانكم بصراحة. هانا مو لان وضاح القيادة. انتم ليش اليوم بتحبون الشعب؟ زعيم ما بيها انا اسف على المقاطعة، ما بيها انا، ليش بيها انا؟ هي غير اراده الشعب وضح قيادة، لو انا غلطان. عدل هوستك، عدلها. عدل هوستك للشيخ. عدل هوستك واحترم نفسك. لا انا احترم نفس الشيخ، ما للاسف عليك. احترم نفسك وعدل احكي هوستك. رسالة وكلكم تسمعون، الوضاح القيادة والله ما تقدرون، شعبيته قوية كلش هواي، ما حاجة اوضح انتم تعرفون، هي المشكلة تدرون هو يفوز، تقولوا لي بعد علما تغشمون، وضاح القيادة نقولها كل يوم، يظل هو عليكم ترضون ما ترضون. بيها شي زعيم؟ طولي مجال نشوف هاي المرة. تفضل عيني. هاي مصطفى. سامع صوتك اني. بدول قلبك صعدت وياك اول بارحة ونزلتني بعد روحي. اي بس ساعدتك لو ما ساعدتك خاله؟ لا والله يما ما ساعدتني بعد روحي روحك. والله بنتي مريضة، والله يما صفا بنتي مريضة تعبانة حيل. بس دقيقة خاله، دقيقة خاله، انا ما ساعدتك؟ لا والله يما. زين. بس نزلت فدوى اروح لك يوم بعد بيتي بيتك، اروح فدوى لحيلك، ساعدني يما والله خيتك مريضة بالقرآن مريضة. بس دقيقة، انت صعدتي وانا سامع صوتك. اي يما اول بارحة انا صعدت وياك وقلت لي يما انت انا مساعدك، وتأكدت من التليفون قلت لي لا ذيك بحي اور. زين. مو انت. شوفين خاله وين ساكنة، انا راح اساعدك باللي يرضي الله. يما انا بابو تشير عيني. اي افتح كاميرتك خلينا نشوف وين ساكنة. شلون يعني وين ساكنة يما؟ ما اعلنت المرأة. يعني ما اعرف العالم ليش هيك تسوي هاي، ما اعرف اني. فالي بنيه مساعدها لو ما مساعدها اني، انا مساعد عالم هواي. هاي اصلا ما عندها كاميرا. تفضل عيني. زعيم اللي صعدت وياك هاي بغير غير اسمع صوتها. صح. تصفيق الوضاح على نباهته وشطارته. صحيح، لان اكو صوت هذيك. لا تصفق لك ايبا بلعت العرق تتنيج انيك لاختك. كش اختك. والله انيك عندي فيديوهات عليك مصلخ وانيك لاختك. كش اختك. نغض من النغض على ابوك يا ابو الشرف. على ابوك لا حتى لا تتلوك وتصفق. ايبا لك ايبا لا تحكي وياه، ليش تحكي وياه؟ سوي كتم. وضاح، لا تسب العالم، هسه عندي شغلتين. يبو اسمعني بس كده. دقيقه، عالم صاعدين ما يصير تحكي. السلام عليكم. تفضل حبيبي، كاميرتك. شلونك صفاء، اخبارك؟ طبعا شنو محتاج كوليستم؟ شنو كوليستم يعني؟ هاي صفاء، وانت مساعدني صفاء. انت وين عايش؟ انا بالديوانيه، وهاي شوف حتى الصونده مسدودة ما عنده بدله، طالع الدرر شوف. بس طلع لي وجهك، عوف نعرفه صفاء. جيسي صاعد وياكم قبل ساعة. انت اكثر واحد بس انا مساعدك. مرة واحدة صعدت قبل ما يقارب 8 اشهر. لا لا تنكر، مرتين صح؟ لا، مرة صعدت دعمتني شيء بسيط، ومرة الثانية دعمتني فوق المليون. جيسي شلون شيء بسيط جيسي؟ بس دقيقة. احبك احترمك. ابو احلام دقيقه. لا، لا، دعمتك عمي. قلت لك مرة دعمتني شيء بسيط، وبيا فصلنا عندي ما ادري يوم. تمام. ومرة ثانية دعمت تقريبا بالمليون. يعني تعرف شنو يجيب مليون؟ يعني 15000 دولار. كيفك صفاء ولا؟ انا بصراحة هذا الولد انا دعمته. راح اشوفكم شنو قصته هذا الولد. اسمه جيسي، يمكن من الديوانيه مو؟ دعمته، وصلته مبلغ فوق اللي راده 10 مرات. قام يفتح لايفات وقام يلعب تحديات وقام يصعد جيستات. انتم بدون يعني مبالغه، يعني ليش اللي يجي يمي اساعده او ما اساعده يفتح live؟ ترى عيب. اكو بعض الناس كانت قبل، والله ما احكي بيها قصي، وعندي فيديوهات انطي مبالغ خياليه. كان عندي زين كاشاني اعبيه 15 مليون، 10 ملايين ووزعهم. هذا الولد ساعدته، قال لي مليون نقطة، يعني تقريبا وصلت له فوق ال 5000 دولار صافي له. ثاني يوم فاتح live. زين انت من محبة الناس لك وساعدوك تفتح live، شو لك بال live؟ صفاء صعد ست البيت خطيه، منو ست البيت هاي؟ صفاء صعدني ضروري. خطيه هذا مرضه يحتاج لعلاج ومصاريف. اي قلبي ساعدته بس بعدين ما احترم. تفضل عيني صفاء صعدني ضروري. انا اسوي الخير للعالم كلها، فانت اكو غيرك اولى منك. انا وقفت لك خلاص. بعد اكو ناس مثل هذا الطالب كل شهر اصعده اشوف ايش محتاج، يستاهل. ليش؟ طالب يدرس ومجتهد، يقرا ويتعب على نفسه، كل شهر الحق عليه. بس انت مو كل اسبوع انا اصعدك اعطيك 5000 دولار. تفضل عيني هذا الصعد، بس دقيقة وضاح، من الصاعد هذا؟ صفاء صعدني ضروري، ما يحكي. تفضل وضاح. زعيم، بالنسبة للشيخ بس راح نسوي له ممه على مود ينام. يا اخي انت دعوف الشيخ هسه، انت بالك يمه دعوفه نايم. لا مو راح ننام. اسمع، خلينا غير شوية الكآبة، صار شوية ضغط. الشغلة الثانية، انا صرت قائد، كل شيء خلصت، لا حقوق لا بايعوني، كلهم لازم يبايعوني حتى لا حد يفشر علي وما اعرف شنو. هاي ابو شكري بايعني. خلينا نشوف البنية اللي طلعت. قاعد وظلت نعثر عيني، اسكت سوي كتم. تفضل عيني. صباح الخير. تفضلي. هلا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ نورين كل الموجودين. ما اريد شي، بس سلامتك، ربي يوفقك ويحفظك ويحفظ كل الموجودين. ممكن تبوسين العمال لان كلهم ربي جيبه. يزيدك ويوفقك. وضاح ايش فيك؟ شنو السالفة عمي وضاح؟ انا ساعة احكي بالغيرة مع العلي. عمي رزقي يا وضح. وضاح انت مساعد عراقي البارحة صح؟ بارحه؟ اي. وضح شنو انت من تسكر؟ وضح انت من تسكر تنسى البسطيله شنو؟ شو وقت مصعد؟ البارحة. البارحة ما ظليت ادق عليك واسال عليك. يعني مصعد لو مو مصعد؟ عراقية؟ اقول لك والله صفاء، اذا تصعد عراقية وسالت عراقية ونزلها، شنو محسوبة هاي لو ما محسوبة؟ لا، تحكي وياها واحد، نزلها واحد. ماشي، صعدت عراقية، قلت لها عراقيه، قلت لها انا اسف، نزلتها. يلا، يعني شنو محسوبة علينا؟ تمام، لا ما محسوبه. انا ما اخون، ما اخون، انا ما اخون. ابن القحبه ايبو اخو بلا، اهرب شهداء. لا، شنو بدك تهز براسك؟ ابن ام الفير، اهرب، امك تثبتك يم الجامع. سوى كتم، سوى كتم. تتنيج. سوى كتم. امك ذبتك يم الجامع لان قصر قامه ومكروه، طلعت قصر قامه وقحبه. دقيقة يا ابو، دقيقة والله، دقيقة دقيقة. على مود قصر قامه، طلعت قصر قامه وتتنيج. امك انيجه، شو هسه سويت لي يبو؟ ابن النعال، مبايعك يبو، انا على ابوك لابو ثلاث ارباع عشيرتك، ابن الكلب، على رئيس جواد. لا، اللي يندق ابو شكري، ابو شكري، ابو شكري يمي. وجت وياك على الرئيس. ايبو ايبو، لا لحظة لك. جواد بالله. ابو شكري دقيقه. ايبو، انت امك مو ذبتك يم الجامع؟ لا، وقتك كان يجي على الرئيس. دقيقة ابو شكري، دقيقه. دخل شيخ. انا على ابوك، لا حتى امك. ايبو، ايش قد وسخ انت ونقص؟ انت حاقد، انت تظل حاقد. لك شيخ، دخل شيخ. والله ايش قد وسخ ونقص. قبل تحبني بس تموت، اموت منك. ما احبك، والله ما احبك بعد. اموت منك، اموت منك لان حاقد. لان لو غدرتني ما احبك بعد. حاقد ولا تحبني، والله لا يحبني يحببني بيك لان أنت ولو تموت ما احبك بعد. قمت اموت منك لان حاقد. ايبو، سوى كتم، ترى نزلك. سوى كتم يبو، سوى كتم. علم تتفل. عليك. زعيم. الخير. ايبو، انت امك ذبتك يم الجامع وطلعت قحبه. وضاح، دقيقة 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 دقيقة. يا الشيخ اللي يحكي. دقيقة، انت على الرئيس. قالوا سحب خشم الشيخ. ابو بايعك اخت التنيج، خرب روح امك وابوك. مدبر، انت شنو وجودك هنا؟ خرب قبر الماتلك. انت شنو وجودك هنا؟ كلب ابن الكلب، هسه من يسبك؟ خرب رحم امك. الشيخ قام يلعب بخشمه، يريد ينام مثل الجهال. يا داحة، يا ابن الداحة. على قصتك شيخ، شيخ ممكن انيجك؟ شيخنا، ممكن انيجك؟ لا تغلط على الشيخ. شلون انت تسوي موقف؟ ابن ام الفعير، ايبو ابن بلعت العير، اهلك مو ذبوك يم الجامع وانت خسر قامه وطلعت قهوه. جوجو جوجو، بحلقك شلونه. هذا انت لو على وجهك. وعلى عشيرتك وعلى تف عليك وضاح، لا تغلط على ايبو. شنو هاي؟ هاي شنو هاي صورة قصير؟ تغلط على ايبو. زعيم، ممكن طلب؟ ايبو ممكن يتعاقب كقائد اني ومنتخب جديد، يعني بعدني fresh، استوني طالع من الحمام، اريد يتعاقب هذا اللي يطلع الباساته ويطلع طيزه ومطلع خصيانه، اريد يبوس هذا الكلب، خلي يبوسه 10 مرات، فدوى لعينك زعيم. هذا ايبو زعيم، لازم كل احنا ندفل عليه صراحه، لين فتح الكتم من كيفه بدون ما رفع صبعه، انا محترم. ودا يغلط. رفع صبعي. هو من وقام كيفه يغلط. الكتم وقام يحكي، شنو لازم ينتفل عليه صراحه والله. لا ننتفل، تنتفل عليك، لا نتفل عليه. لا لا لا، اوفا، ما اتفل، لا اوفا، خلي يبوس رجل ليو. لا لا، يلا بوس رجل هذا ليو، هذا الكلب، بوس رجله يلا. زعيم، دي كيف تبوس بيه ولا حبتها نفسنا؟ ايش قد منافق ايراني وكلب ابن كلب. قصي تاكل خرا. لا عاد ايش قد على منافق اساس هو ايراني الناس وكلب ابن زعيم، يعني ناس على حب الكلاب ولا على الرئيس اذا ماني تاخيتك. خرب نسوان والله الذي تخيتك على الرئيس. خرب روح امك وابوك يا تلوقي. بس. القحبة تلوقي مال وضاح. دخل شيخ، ما دخل شيخ. تاج راسك وضح لك. وضاح، اضرب قائدك. هاي جواك، اضربها اضربها بالنعال اضربها. زعيم، ممكن ايبو يبوس ليو 10 مرات؟ والله لا اقضبك يا ايبو، زين ولا زعيم ده يتماصص يابا، ده يتماصص. واحد جواد ناقص، اخذ اختك انيك ايبو. ابو شكري لا تعصب نفسك، لا تعصب نفسك، اريدك بالمستقبل. انت شغلتك على رئيس، على رئيس، على رئيس، على رئيس، احفرك بقصتك، احفرك بقصتك. ولك انا اسطوري هالقد وانت مقدس. جبت تخاف من الوضاح؟ تعال خرب بالقوة، تعال على والدك. جبت تخاف من الوضاح؟ خرب رحم امك، زعيم. خرب رحم ابوك الداعشي. والله ترى ازعل عليك اذا ايبو ما يبو سيدي، لو يبو سيدي لو ينزل. انا ابن القحبه يا خرب رحم امك. لو ايدي لو ايد ليو. شلني امك على الرئيس، شلني امك يا ابو. كتم هذا الذبانه، سوي لك كتم الذبانه. زعيم قام يخابر العالم. ولو قدامه هيك تحكي اخذ اختك هنيك. ابو شكري شو تحكمه ليبو؟ ينام على بطنه يبوس رجل الكلب. لا ما اقبل بهذا الحكي، شنو هو يوميا ينام؟ لو يبو سيدي، خواتكم عير بنسوانكم. لو يبو سيدي لو يبو هذا الكلب. حالك حال حسن رقيه. يلا لك، يلا قوم لك يبو بو سيدي قوم. يلا عليكم على بوس بوس، احنا القيادة. ها شنو ابو شكري؟ انت وعلى الرئيس. وضاح هو القائد البسطيه وانا العقل المدبر مال البسطيه، نحن لها، نحن لها. اعتراف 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 هذا قوي. القائد يلا اعتراف. زعيم لازم لو يبو سيدي لو يبو ايدي العقل المدبر. لقب بلعتي. يلا بو سيدي، بو سيدي، بو سيدي القائد، يلا على السلامة. ويا ونرضى ابو العيوره. ولا بشرف، ولا بشرف. ابو شكري اشوف الله ايدك. لا ايدي صارت زينة، ايدي صارت تعال شوف. لا نظير ان شاء الله لا تجرح نفسك بعد. لا. بس ايدك مال مو مال عراقي. خل احكي هسه. مو مرتاح. ابو راشد. نعم زعيم. جاني تقريبا 200 تعليق. حلو. قالوا هالقد ما نحب ابو راشد نعرف اسمه، شو اسمك ابو راشد؟ كفو منك يا قلبي، انا على الخاص انا لك. اسمك ابو راشد؟ اسمي انا اعرفه بس العالم تقول نحبه. كفو منك، انا هم احبهم كلهم والله. والقران اسمعني، قالوا إيه؟ احنا نعرف ابو راشد بس ما نعرف شنو اسمه. يعرفون اسمي ويعرفون كل زين. لا اكو بيهم يعرفوك وانا اعرفك اعرفه، بس اذا تحب تحكي تحكي، ما تحب تسولف صح؟ لا احب اسولف، اسولف لك على الخاص انا. تمام. واحبهم، تحياتي لكم كلهم احبهم. ابو راشد سؤال. تفضل زعيم. قبل فترة انت بلندن شفت لك واحد، هذا زول فيديو. شفت لك واحد هسه هو جاي عابر من ال tube من فرنسا لندن. ايه. وانت منطي 1000 pound وقلت له دير بالك على نفسك وعيش حياتك، صح ولا غلط؟ صح زعيم صح. ليش انت كريم؟ بالعباس ماكو صحة وعير باخته وعير بامه وعير قلبه طيب، يعني هو كلب بكلب، هو عايش على المساعدات او عير باخته، هو هذا المكان اللي عايشين به مال اللجوء. قصي بس سبه له شخصيا انا وياك. ايه هو يسبينا شنو السالفة صفر؟ يسب له شخصيا. شنو يسب شخصيا؟ العد هو سب له حلال ولا حرام؟ لا تسب العشيرة، لا تسب على ابوك لا حتى عشيرتك وعير بعشيرتك. على ابوك لا بعشيرتك انت يا كلب. والله ما حد مخرب البسطيه غير قصي. صح والله. لا تغلط على الاهل، اغلط على نفسي. والله صح. الكحبه اخت التنيش. والله على ابوك لا ابو تراب جدك لا ابو عيوره امك خرب رحم ابوك لا ابو جناينك وعير بجناينك عير بخالاتك عير بعماتك عير بكسختك ولا ناموس. ومعدنك ممسوح. ابوك لا ابو شرفك لا ابو عيوره امك. خايف انت وين العقل المدبر اخذ اختك انا. جبانه خل قحبه جبان اختك تني جبان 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 على ابوك ابو اختك جبان اخو بلعت العير جبان اخت التنيج جبان جواد الله جبان. وين مجال؟ وين مجال؟ شكرا. عوف الفيديو هذا مليناه عرفناه هسه. تفضل انا احمد. السلام عليكم زعيم. تفضل. زعيم بخصوص هاي البنية اللي ما عندها جنسية، ممكن نروح لها؟ مكانها وين؟ يا ابني خالي. البنية اللي قال عليها قصير ما عندها جنسية صغيرة. طلع وجهك، طلع وجهك واحكي. الطافي الكهرباء ظل زعيم. يلا طلع وجهك، طلع وجهك او جنسية. نظل سوي نفسك انت سوي روحك مدير اعمال، سوي روحك ابو النفوس. قدام العالم اي واحد شوف يحب يساعد، ما اساعده بعد 100 سنة. لو تساعد قدامك المقابل لو تنجب. صح. قدام العالم ساعدين لي كلهم عمرهم 16 17 سنة بالنفوس وما عندها جنسية، وشنو انت؟ ولي امرها؟ هذا بيسين وجيم وهذا الشغلات. اي انسان يدخل مستشفى بين ولاده يطلع له. زعيم خليني اسولف لك سالفة. تفضل شيخ. خابرني واحد قال لي انا عندي فلوس واريد اساعد وين بالعراق. زين. قلت له ماكو مشكلة، قال بس صعدني يم الزعيم، قلت له ليش اصعدك يم الزعيم؟ الزعيم قاعد يساعد ناس هواية، ليش ما اوديك اليتامى موجودة بالعراق وتروح لهم تعطيهم؟ قال لا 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 انا اريد اوصل صوتي. قلت له بشي؟ شنو توصل صوتك؟ انت عندك فلوس ايتامى يمك، على شنو اصعدك؟ صح ولا لا؟ شوف عندك قبل يعني بالبداية البسطيه قلت لهم للعمال حتى بالخاص. صح. اي شخص يخابرني بالواتساب ما اساعده، ليش؟ لانه تصير واسطه. صح. شوف والله العظيم نسوان زلم مشورب علي الاعتماد يخابروني انا قبل اسوي block، ليش؟ انا اريد ادور شخص على نيته وعلى نيتي والرزق على رب العالمين. من تعلمت هاي الخاصية اللي تخابرني تشرح لي حالتك. اني وسيلة، اني ما ادفع من جيبي شيء، اني واسطه، اني وسيلة، اني كل شيء ما اعطيكم. العالم تسمع قصتك يدعمك، اقتنع بيك الداعم يعطيك $1,000,000، ما اقتنع بيك ما ينزل لك سنت واحد. هاي نقطة، النقطة الثانية والأهم، اللي ينطرق من العالم على ابو انا ساعده يعني واهم. أنا بالنسبة لي ما أعرف، أنا أكو ناس غربة تدخل تدعم، أكو ناس هسه جاية شافت الحالة يعطيكم، أكو شخص يقول لي صفاء من عندي 1000 ألغي الموضوع الدعم. أنا وسيلة، لا حد يخابرني على الواتساب، الواتساب مرفوض. إذا أخابرك أو أجاوبك فأنت مستحيل أساعدك. تفضل أبو شكري. والله زعيم واحد زين يعني ذبحني ذبح، يعني حتى بكاني وقام يسولف لي ويحكي لي، يقول لي بس وصل الزعيم، يقول لي بس اتصل عليه. فانا البارحة يعني سويت اضافه وياك زين، فانا اسف يا معود زين، وانا بعد مالي غرض، انا شايل ايدي من هاي الواسطة زين، لان والله قهرني صراحة وقلت راح اوصل صوتك يعني. اسمع راح اسالك سؤال. نعم. لك لابو شكري. نعم. وللسامعين. انت اليوم شباب انا بعد مالي غرض، انا لا تخلوني واسطه، رحمه على والدي انتم على راسي. سوي كتب. نعم تفضل. نعم. هذا السؤال للجميع. انت اليوم متواصل ويا شخص قهرك لك، انت اليوم تقدر تساعده، ليش؟ الله مكنك، انت حالتك احسن من حالته واكفه، بس مو تسمع القصة مالته والبسطيه تجيبه. اكو بعض الناس شوف النفوس الضعيفة تفكر تقول لك اتفاق، تقول لك انت جبته، هذا صديقك، هذا قرأ. انا ليش ادخل روحي بهاي المعمعة؟ انا بالنسبة لي ادور على الجست، القاه موجود الله كاتب له رزق، ما موجود ما مرزوق. شنو يخابرني؟ تخابرني مرة خاله شوف دزيت لك تقارير، خاله انا شنو ابو الكندي اما ينطبني. ومع العلم اكو بعض الناس علاجها والغسل وغيره كله مجاني بالعراق، بس انا ليش اساعده؟ اقول ملابسه، تليفونه، شغلته، زايدته، ناقصته. ترى بالعراق اكو مهم مجاني، الغسل الكلى والهاي شغلات والابر كلها مجانية، مدينة طب. بس اللي اصعده ما خجله، ليش ما خجله؟ اقول هو صاعد محتاج، اذا ما حد دعمه انا دعمه. اليوم انا احكي لك عندي برصيدي $15,000، تفهمني؟ من اصعد مرة واقول عراقية وماكو دعم الها، انطيها اسد وثماله ثماله، ليش؟ اللي يقدر عليه. اكو بعض الناس تسوي شغلات تجارة، يصعد لك مرة عراقية تبكي وصاعدين ست زلم وما ينطوها $100. زين انتم صاعدين ست زلم، كل واحد 15 هاي 100 دولار، صح لا مو صح؟ فما حد يقدر يسوي هذا الشيء، وهذا الشيء صعب ومسؤولية، باكر عقبه تفتر عليك، ما تعرفون انتم شنو هاي بالاخر.